اكيد. بتخليه قريب من جمهوره ذاته. طيب ما بيتعرف يعني، بيكون قريب منه، بيحس به يعني. اكيد. طيب نسمع. طيب نسمع لابن عوض ثاني. تعال ماشي. بيت منور. يا سلام. اللي بيجونا في العيد وبيزورونا، خاصة الناس القريبين منا. كله زينة. صحيح. بزيارتك بيت منور والله نور كله زينة، جاتنا بسمة فايحة نسمة أمس حلوة في عينينا. وبزيارتك بيت منور والله نور كله زينة، جاتنا بسمة فايحة نسمة أمس حلوة في عينينا. والله سمحة لون قمحة عاد خدوده يا حلات بحنينة، يا حلاتك خصلة تايهة ومرة سارحة مرة نازلة فوق جبينة. بيتنا نور بيتنا نور. رسمك في قلبنا وحاشا غير ما عشقنا وما هوينا، سيبي قلبك بس معانا واعذرينا احنا لسه ما روينا. انتي رسمك في قلبنا وحاشا غير ما عشقنا وما هوينا، سيبي قلبك بس معانا واعذرينا احنا لسه ما روينا. نظرات عيونك بيها نفرح وليها نشرح سر هوانا وما علينا، كم حلفنا نعيش نحبك يا ما حبك عمرنا الباقي لينا. بيتنا نور بيتنا نور. هلا وبزيارتك بيتنا نور والله نور كله زينة، جاتنا بسمة فايحة نسمة حلوة في عينينا. وبزيارتك بيتنا نور والله نور كله زينة، جاتنا بسمة فايحة نسمة حلوة في عينينا. والله سمحة لون قمحة عاد خدوده يا حلات.